مرحبا بكم في قناتي مروكن تيستي. اليوم ان شاء الله غنحضروا جميع تحليه رمضانيه جد رائعه، مقاديرها بسيطه والطريقه سهله وسريعه. برعي بها ان شاء الله وليداتك. اكيد الا جربتوا هاد لاطاغ اليوم ما غتبقاوش تستغناو عليها، فبقاو معايا للاخر باش تشوفوا جميع تفاصيل تحضيراتها. ندوزو دابا نشوفوا المقادير باذن الله. بالنسبه للعجين غنحتاج هنا 2 كيسان عنبه ديال الدقيق ابيض من النوعيه الجيده، نص كاس ديال سنيده، وانتوما لكم الاختيار، سنيده كتبقى حسب الذوق، تقدروا ديروا كاس الا ربع حتى الكاس اللي بغيتو. انا بغيت نقص شويه درت غير نص كاس، وكاس ديال الزيت نباتيه، وخماره د الحلويات، ووحده ساشي دفاني، وبيضه وحده، وشويه الملح. وبالنسبه لاكريم اللي غندير في هاد لاطاغ غنحتاج 500 مليلتر ديال الحليب، نصف لتر، وهنايا لاكريم فريش 200 مليلتر، وغنحتاج 3 4 المعالق ديال المايزينا، ماشي معالق كبار ولكن ماشي بومبي ممسوحين، ومعلقه كبيره ديال سنيده كيف قلت لكم، سنيده حسب الذوق. وعاود غنزينها في التالي بكيوي والفرامبواز وهاد النوغا اللي وجدتها في هاد المول سيليكون. نتوما تقدروا توجدوها في اي مول بغيتو غير للتزيين. غناخذ منها شويه غنديرو غتشوفوا معايا نديرو في لاكريم، وغنخلي حبات باش نزين بهم. هاد النوغا راه ديجا كنت وجدتها معكم، غنخلي لكم لو ليا ديالها في صندوق الوصف. اول حاجه غنديرو غناخذوا سنيده وقريصه د الملحه اللي تصحيح الذوق، وساشيه دفاني، وبيضه، غنخلط هاد المكونات مزيان. تقدروا تخدموا غير بالفوي عادي اولا تخدموا بالباطيره اللي يجيبكم. انا نخلط مزيان حتى ينسجموا لي ان شاء الله العناصر مزيان. شوفوا معايا كتبقاو تخلطوا فيهم حتى كينسجموا لكم، تيولي عندكم هكا خليط ابيض. غنبقى نضيف الزيت بشويه بشويه وانا كنخلط. بعد ما نسجم ليا الزيت وسنيده والبيض نسجموا مزيان، غنضيف دابا الدقيق نغربلو. حيدت في هذه المرحله الفوي، غنخدم غير بيديا. نضيف خماره، وغنخلطها بيديا. هاد العجينه راه كتجي زوينه وكتجي مقرمشه، نتوما غتشوفوا معايا، وما فيهاش شي مكونات اللي صعابه ولا، كتجي فنه. جربوها على ضمانتي. كديروا 2 كيسان ديال الدقيق بالحساب. كتخلطوها بحال لاباطا صابلي، ماشي كدلكوها غير هكا بصبيعاتكم. راه كتجي العجينه شويه خفيفه، هانتوما غتشوفوا معايا. العجين راه كيجي خفيف، ولكن ملي كتقيسوه باليد اللي عجنتو بها كيجيكم كيتلصق. واليد الاخرى هانتوما شوفوا معايا ما كيتلصقش ولكن خفيف، راه كيجي زوين هاد العجين. غنخليه دابا يرتاح شويه ونمشي نوجد المول ديالي باش ندخلو ان شاء الله نشوفوا جميع كيفاش غادي انا هنايا ديجا خديت بابي سولفيريزي، عبرتو على المول ديالي اللي غندير فيه باش نطلق فيه هاد العجين. غندير شويه ديال الزيت، غير خوير ديال الزيت باش ما يبقاش يزهق ليا بابي سولفيريزي، باش يثبت ليا. والعجين ديالي غنديرو نيشان
بابي سولفيريزي باش نحاول نطلقو حيتاش راه كيتلصق خفيف. ندير بلاستيكه ونحاول نبسطو مزيان على حساب هذا الاطار اللي انا عندي. شوفوا معايا انا هنايا راه بسطتها على حسب الاطار اللي عندي كله، راه كتجي ساهله حيتاش خفيفه، وحاولوا تعطيوها نفس السمك. شوفوا معايا انا هنا العجين درتها بالبابي سولفيريزي ديالها، راه ملي غتجربوها غادي تعرفوا لحقاش كتجي خفيفه العجينه. ونحاول نقادها في المول ديالي مزيان، عاد نحيد البلاستيك الغذائي وغنجيب فورشيط وغنتكها كلها. غنحاول نفينيها، نقص هاد الجنيبات اللي زايدين غير هكا غير بيديا. ديروا بيديكم ولا المدلك اللي بغيتو، هي اصلا العجينه راه كتجي خفيفه. غنحاول نتقبها كلها بالفورشيط صافي. وانا ديجا مسخنه الفران ديالي على 180 درجه، غندخلها ان شاء الله ونخليها تتحمر عاد نكملها ان شاء الله. كي قلت لكم انا الفران ديالي على 180 درجه الفوق والتحت، انا حطيتها في الجهه التحتانيه باش تحمر ليا من التحت وتاخذ ليا الفوق داك لاكولا ان شاء الله دوغي. ندوزو دابا نقادو لا كريم ديالنا. غندير الحليب وسنيده غير معلقه، نتوما على حسب الذوق ديالكم، ومايزينا. غنخلطهم مزيان، نديرهم فوق البوطه حتى يغلاو وتعقد ليا لا كريم. شوفوا معايا لا كريم بعد ما وجدات الحليب ومايزينا، وهنايا وجدت النوغا هرمجتها هكا، درتها غير في بلاستيكه وفي المدلك. علاش انا كندير لها هكا؟ تقدروا ديروا غير اللوز عادي وديروه الوسط من لا كريم، ولكن ما يبقاش ما يجيكمش كروستيان، غادي يلوي لكم وسط من لا كريم. وهنايا لا كريم فريش انا غادي ما نضيف لها لا سنيده لا والو، لحقاش عندي هنا النوغا حلوه، انا غادي نطربها. ونصيحه هنايا خصكم ولا بدا تخليو لا كريم ديالكم في الثلاجه تتبرد مزيان عاد تستعملوها. وكاين شي مرات واخا كنديروها بارده ما كتجيش قابطه راسها، كتجي سايحه. الا جاتكم طربتيوها شي مره وجاتكم سايحه، ضيفوا ليها 2 قطرات ديال العصير د الحامض في البلاصه، كتعطيكم لا تيكستور ديالها زوينه. هنا بعد ما طربت لا كريم ديالي واخا هكاك جاتني ما جاتش قابطه راسها كيف قلت لكم، انا غنضيف ليها شويه ديال الحامض. غير شوفوا معايا وغتشوفوا عاد غير كتقبط راسها بهاد شويه د الحامض. شفتيو معايا غير كتولي قابطه راسها. في هذه المرحله غنضيف لا كريم فريش، غنخلي واحد شويه بغيتو للتزيين. غنخلط لا كريم ديالي بحال كتخليو لا كريم الاولى حتى تبرد تجيكم مزيان. هاد لا كريم راه كتجي لذيذه وخفيفه. ونضيف ليها هاد اللوز كيزيد يعطيها مذاق خاص صافي.
شوفوا معايا دابا طابت، خدات هاد لاكولور دوغي تحمرات مزيان. انا نخليها حتى تبرد عاد ندير لها لاكريم باش ما تسيحش ليا لاكريم ديالتي. بعد ما بردت ليا لاباط غنضيف ليها لاكريم. لاباط راه بسهوله تقدروا تحيدوها من المول، ما درنا فيها بابي سولفيريزي دغيا كتحيدوها. تحاولوا تقادوا ليها الوجه ديالها مزيان بهاد لاكريم. كي قلت لكم حاولوا تقادوا لها الوجه ديالها مزيان باش التشكيل يجي زوين. الكيوي ديالي هكا طريفات دوائر يكونوا رقاق شويه باش تجيكم لا فينيسيون زوينه. غنزين هاد الفواكه ديالي بواحد اللمعه بالناباج. دوبت شويه د الناباج وغندهنهم باش يعطيني واحد لا بريونس. اللي ما عندوش الناباج تقدروا ديروا غير شويه د الحامض وشويه سنيده بحال هكا 3 المعالق كبار ديال عصير الحامض ومعلقه ديال سنيده، وتغليوهم شويه بما دابت لكم سنيده ودهنوا حتى هو تيعطي لا بريونس زوين. دهنت لي فخوي ديالي بالناباج. هاد لابارتي هادي اللي كتبقى خاويه غنضيف ليها شويه سنيده هكا سنيده دوغي باش تعطيها حتى هي لا بريونس. بعد ما زينت لا طارت ديالي بالكيوي والفرامبواز ودرت لهم الناباج وزينتها حتى بهاد النوغا. شوفوا معايا انا غنوريكم طريف. راه كتجي لاباط كروستيونط كتجي زوينه وخفيفه، وحتى هاد لاكريم حتى هي كتجي خفيفه. شوفوا معايا انا نوري لكم من داخل لاباط كيفاش كتجي. شوفوا معايا كتجي بحال لاباط صابلي، كتجي مقرمشه. شوفوا معايا راه كتجي لذيذه وغزاله. هاد لاطارط غير جربوها على حسابي ان شاء الله غتعجبكم وتعجب حتى وليداتكم. وحتى المكونات كيف شفتوا راه ما كاينش فيها شي حاجه كثيره، وان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتنجح معكم وبالصحه والراحه. وما تنسوش دعموني بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي. الى فيديو قادم ان شاء الله.